بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم. لما كان بيجي لنا حد عنده حرق الصيدليه او لما كان حد بيتحرق قدامنا كنا بنقول له على طول ايه، خد كريم ميبو بتاع شركه جلفار الاماراتيه. وقعدنا فتره طويله جدا ما عندناش غير كريم ميبو اللي موجود في السوق. بعد فتره بدا يطلع حاجات مختلفه شبه الميبو. في حاجه جديده طالعه في السوق اسمها السومو بتاعه شركه جمجوم. طيب خلينا نشوف الميبو او السومو الاثنين بيعملوا ايه بالظبط وايه الماده الفعاله وبتشتغل ازاي. خلينا نجيبهم من على الرف ونعرف مع بعض. انا عمرو ابو بكر من على الرف، يلا بينا. عمرك سألت نفسك هي كلمة ميبو دي معناها ايه؟ أنا كنت فاكرها في الأول اسم عالم مثلا، اسم حاجة مشهورة يعني. طلعت إن هي اختصار لكلمة Moist Exposed Burn Ointment، يعني مرهم لحرق رطب مكشوف. أنا كنت فاكرها إن هي حاجة جميلة قوي، بس هي طلعت اسمها كده يعني. فاحنا يعني المادة الفعالة اسمها بيتا سيستوستيرول. المادة دي تم اكتشافها 1995 ومن ساعتها وكريم ميبو متربع على العرش الموضوع ده. الكريم بيجي فيه البيتا سيستوستيرول دي المادة الفعالة، وبيكون مخلوط مع زيت السمسم ومخلوط مع البي واكس شمع العسل. علشان كده بتلاقي السماكة بيجي على هيئة اوينتمنت، على هيئة مرهم بيكون سميك شوية. عشان كده لما بندهنه احنا بنسأل نفسنا هو ليه ما بيجيش على هيئة كريم؟ لأن هو معاه بي واكس لو شمع العسل ومعاه زيت السمسم بيديله الاثنين كثافه. البيتا سيستوستيرول ده بيعمل ايه او بيشتغل ازاي؟ الميبو او السومو ده بيشتغل ازاي؟ المادة دي لما بتتحط على الجرح بتزود ترطيب الخلايا، ده بيساعدها على الريجنريشن، على ساعدها انها تتكون من اول وجديد. مش بس كده، هو بيبدأ يسرع عملية الهيلينج، عملية الالتئام، وفي نفس الوقت بيحمي الخلايا دي ان يحصل لها عدوى او انفكشن او يحصل لها مشاكل من مشاكل السكارز، وبيحمي الخلايا نفسها من اي اوكسيديتيف ستريس من بره، اي حاجة تأثر فيها تبدأ تخلي الجرح او الحرق ده يسيب علامه بعد كده. علشان كده كنا بنحب ان احنا نطلع الميبو، علشان بنبقى عارفين ان احنا لما نستخدمه بيقلل الالم ويخلي الحرق او الجرح او الالسر دي ما تعملش علامه في المستقبل. السومو بيستخدم في ايه؟ بيستخدم لو انت عندك جروح، حروق، السرز اللي هي تقرحات، تسلخات، التهاب الحفايض للاطفال، بيستخدم بشكل حلو جدا وبيجيب نتيجه كويسه جدا جدا جدا. بيستخدم من 3 ل 4 مرات لو الجرح او الحرق مكشوف، بيستخدم مرتين في اليوم لو الحرقه او الجرح متغطي. طيب سعره كام؟ تقريبا السومو سعره 31 درهم ونص، هيختلف سعره طبعا. بالنسبه للميبو تقريبا سعره 34، يعني مش فرق كبير جدا في السعر. خلصنا، بسيطه وسهله. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من على الرف. سلام.